الفيلم يبدأ بروني وهو مرمي على سكة القطر وبيشوف إن خلاص القطر هيدوسه، وروني بيسلم نفسه وبنلاقي مرة واحدة المشهد بينتقل بينا وبنشوف الممرضين داخلين بيه وهو غرقان في دمه، خش على طول على العناية المركزة وبنشوف إن أخوه جيتو وصل وبيكون متوتر جدا وإن الدكاترة جوه شايفين شغلهم وعاملين أحلى واجب مع أخوه. أول ما الدكتور بيطلع بره بنشوف اللي جيتو بيسأله بيقول له روني هيبقى حلو، وقتها بنشوف اللي الدكتور بيقول له روني فعلا هيبقى حلو، وبنشوف على طول إن روني واقف على السطح ده واقف ولا همه أي حد. شوف اللي تحته ماشي عزب، أول ما بينزل بيقف على التابوت وبيمسك السلك ده في ايده وبيقول ده حفل عيد ميلاد، وبينزل وبيمشي وبنلاقي مره واحده ان واحد فيهم قام جه ضربه. وهنا بيبدا الاكشن بقى وبنشوف اللي روني اتحول 180 درجه، ما عادش راحم اي حد خالص، نازل في الاول تخبيط ومش راحم اي حد، اول ما بيمسك الاول في التاني بيعمل معاهم الصح، ما بيرحمش اي حد. بنلاقي مره واحده الاتنين دول مسكوه وخبطوه بشعله فيها نار. روني هيسكت؟ قول معايا يا صديقي. لا والله بنلاقي مرة واحدة مساكهم كلهم طحن. بنتقل بينا المشهد وبنروح لروني وهو عند الدكتور وهو أخوه بيقول للدكتور أخويا بقى بيهلوس كتير، وروني بيقوم جاي قايل له أنا نفسي أعرف يا دكتور إزاي أنا بهلوس وكنت بقاتل 10 تحت لوحدي وهو قاعد فوق ولا همه أي حاجة. اللي روني وهو العيال ماسكينه إن هو شاف أخوه فعلا وهو واقف فوق بيتفرج عليه، وده إيده بيدي التليفون للدكتور بيقول له بص كده يا دكتور، وفعلا التليفون بيفتح الدكتور وبينكب من داش من اللي هو شايفه. فروني بياخد منه التليفون وبيجي يبص على اللي هم شايفينه بيبقى مصدوم جدا، وبنعرف وقتها اللي هو كان فعلا بيتوهم وما كانش اي حاجه من ده كله بيحصل. وبيقول للدكتور يعني التليفون كمان بيكذب، ده هوريك اللي في صدره. وفعلا بيقوم جاي فاتح صدره مره واحده بنشوف اللي صدره مفيهوش اي اثر، وروني بيكون مصدوم جدا وبالله هو خارج من عند الدكتور ومتعصب جدا وبيبط في الراجل ده، ويقوم جاي له اسف وبيسيبه وبيمشي. خلي بالك يا صاحبي الراجل اللي انت شايفه ده ما هو سهل جدا وهنشوف ايه اللي هيحصل بعد كده. وبنشوف روني هو داخل البيت وبيلاقي البت دي موجوده، وتقوم جاي قال له هو انت روني بجد؟ قال لها ايوه، وقام جاي سيبها وداخل جوه. فبتقول له تعمل نفسك كاريزما، وقام جاي له بعدها على طول انت معاك ساعتين تعمل اللي انت عاوزه فيهم. قال لها اللي انا عاوزه اللي انا عاوزه؟ قالت له ايوه تعمل اللي انت عاوزه وخيالك ما يروحش بعيد يا عزيزي. قال لها خلاص اغسل الاطباق، وفعلا بتبقى بتغسل الاطباق. اول ما بتخلص بنشوف هم قاعدين في قصات وبيسالها بيقول لها انت اسمك ايه؟ بتقول له اسمي اوليفيا. قال لها مش اسم الشغل انا عاوز الاسم الحقيقي. تقول له اسمي ريتشا. يا رب اكون قلتها صح يا صديقي. وقتها بيقول معنى اسمك الشرف. وقتها بتقول له الاسم مش لاقي خالص على المهنه. وبتقول له وقتها احكي لي عن حبيبتك القديمه، ويبدا يحكي لها وبنشوف اللي هو كان عايش معاها في سعاده وان هو كان بيحبها جدا. وبينتهي بقى المشهد وقتها على طول ان روني هو داخل البيت ومسك الكاس في ايده، ومره واحده بيبص على الصوره وبيلاقيها متغيره ومحطوط صورته هو واخوه، وبيشوف ان كان حاطط صورته هو بنت تانية اللي هي أليشا. وبيرن على جيتو وجيتو ما بيردش عليه، وبنشوفه هو نازل بيجري في الطريق، وبنشوف ان جيتو كان بيصلح عبال الست دي، والست وقتها بتقول انت زي ابني بالظبط ازاي عايش مع المجنون اللي هو اخوك. وبنشوف ان اخوه وصل فعلا ومسك جيتو كان هيضربه، والست فضلت تقول له مجنون لان مره بطلنا قام جاي شال الصخره التقيله جدا ديت وكان خلاص هيرميها عليه، بس جيتو فضل يمسكه ويشده لورا وهو ماشي. بالله اللي الست قالت له مجنون تاني مسك الطوبه وقام جاي حادفها فيها فعلا. وبنشوف على طول ان جيتو اترمى على الكنبه دي، وروني وقتها بيقول فين صورة إليشيا. بنسمع وقتها إن الشرطة بره البيت، وبنعرف اللي جاب الشرطة هي الست اللي كانت مع جيتو، وجيتو بيقول لها أنت جبت الشرطة ليه؟ أنت مالك؟ إحنا إخوات. وبنلاقي روني مرة واحدة رايح عليهم وكان متعصب جدا، وبتلاقي مرة واحدة ناصل تخبيط في كل اللي معاه، وكان هيضرب كمان مفتش. ومرة واحدة المفتش بيقول له اضرب وقفت ليه؟ بالله مرة واحدة المفتش قام جاي مقرب لوش جيتو قام قال له خلاص أنت كده متهم اللي أنت تعديت على المفتش أثناء عمله. وبنشوف المفتش وهو قاعد يخبط على المكتب، ومرة واحدة جيتو بيقول له ما تخبطش عشان روني بيتعصب بسرعة. وفجأة بالليل روني كسر الحديد اللي في ايده وبيقول له في جثة إليشيا اللي هي حبيبتي لو انت عايزين تروحوا لها. ومرة واحدة بتلاقي الشرطة اصلا استغرب الكلام وبيقول له يلا نروح لها، وفعلا بيشوف هما في قلب المقابر. وبالله المفتش بيقول للشرطي اللي معاه ده هو ادانا عند جثث وقال جثة واحدة. بتبان المشهد على طول وهم عند المقبرة دي وبيقول ان ده حبيبتي إليشيا. فتش بيروح يقف قدامها في وشها بيشوف اللي هي ست كبيرة ويفضل يقول بارك الله فيك والله اللي انت بتحب واحدة زي دي. ومرة واحدة بالله اللي رينو راح وقف قصاده وبيشوف اللي هي مش ديت اللي كان بيجيلها، وبيشوف حارسة الأمن بتاعت المقابر وهي جاية بيروح يجيبها ويقول لها مش أنا كنت باجي هنا كل يوم للمقبرة دي؟ تقول له أيوه. بس حارسة الأمن اللي هي ديت بتقول له ده كان كل يوم بيجي لأمه وهو أكتر شاب أنا شفته بيجي لأمه وبيحبها. ومرة واحدة بنشوف اللي روني بيكون متعصب جدا وبنشوف هو بيجري بيقول فين إليشا، وبنرجع بالزمن عشان نعرف مين إليشا دي. بنشوف روني وهو بيجري ورا الحرامي اللي بيكون في الحفل، وإليشا كانت في الحفل ده برضه وهي اللي كانت عاملة الحفل ده كله عشان خاطر اللي جايبة تليفون جديد. وأول ما تيجي تتصور بيه بالله اللي روني مس وحدفه على الحرامي والتليفون بيتكسر، وإليشا بتروح
تقول له انت ازاي كسرت التليفون اللي لسه جديد؟ بيقول لها انتوا جيل فاضي كلكم ما وراكوش الا التليفون. وبيشوف هو بيديها تليفونه وبيقول لها اصلح تليفونك واجيبهولك. وقتها ليشا بتقول له انت هتجيبه ازاي اصلا؟ انت تعرفني؟ يقول لها زمان جبت الحرامي انا هجيبك برضه. ليشا وهي في بيتها مع اختها وبتحكي له على اللي حصل معاه، واختها بتقول ما تصدقيش اي حد من صف الرجاله ده يفضل يتشجر في روني. وبيروح لروني وهو قاعد في البار، وبنشوف على طول ان الواد اللي اتضرب جايب الرئيس بتاعه وجا عشان ياخد حقه من روني. اول ما بيوصل لروني يفضل ياخد منه الازايز، بس روني بيقول انا مش عاوز اتخانق. الرئيس بيقول انت تضرب الراجل بتاعي واسيبك؟ روني بيقول انا مش عايز اكسر المكان. وبيطلعوا بره، وساعتها بنشوف اللي روني نازل تخبيط فيهم وبيعلم عليهم. ويجي للرئيس كبير بيقول له انت تضرب راجل قد ابوك؟ قال له انت اللي عاوز تتضرب. بيقول له لا انا قد ابوك ما ينفعش. وبيقول له روني لازم نخسر حاجه منك. وساعتها بنشوف هو بيكسر مناخيره، وروني بياخدهم على طول ويوديهم المستشفى. اول ما بيوصلوا بيشوف ان ليشا هناك وبتكون ماسكه التليفون وبيقول انت فعلا جيل فاشل. وبيشوف انها دكتوره وشغاله في المستشفى، وروني بيعجب بيها اكتر. وقتها بيروح وبيعتذر منها على الكلام اللي هو قاله. بيكون متعور وليشا بتشوفه وبتقول له تعالى اما اعمل لك الجرح اللي متعور ده. تاخده ساعتها وبتروح تعمله، وبتقول له ساعتها كان زمان 5 مللي كمان وكانت تخش على الوتر كانت هتموتك. يجي الليل وبيكون الممرض ده ماشي في الممر وبيشوف روني وبيقول له فين اليشا؟ بيقول له يعني ما بيجيش بس اللي في الحاله الطارئه. انا بنشوفه بيشيل الضماده على رقبته بيقول له احنا كده بقينا في حاله طارئه ابعتها له. وفعلا بتقوم جايه له بتقول له بطل لعب العيال الصغيره ده، وبتديله ابره عشان ينام. اول ما بتيجي يتحرك فعلا بالليل نام. تاني يوم بيكلمها وبيقول لها التليفون هيتصلح بكره. فاليشا بتقول له قابلني بكره الساعه 4 في الكافيه اللي قدام الكنيسه. وبيشوف ان اليوم ده عدى وروني بيروح فعلا عند الكافيه، وبيشوف اللي الشباب دول فرحانين انهم كسبوا. بيروح يقعد مع اليشا وبيديها التليفون وبتشكره اللي هو صلحه لها. كل في عربيه نازل منها طلبه ونازله تخبط في العيال، واحد منهم طلع سلاحه وبدا يموت في العيال. بس الكلام ده هيحصل قول بقى معايا يا صديقي بالله اللي روني قام مره واحده ونصل تخبيط فيهم مش راحم اي حد. وهل الكلام هيفضل على كده يا صديقي؟ لا والله بالله مره واحده ماسك الكل نازل تخبيط، مره واحده السلاح بيترفع عليه. ونشوف اللي ليشا جات ومسكت السلاح حاطط على دماغها، وروني بيتعصب ومسك الباقي يعمل معاه الصح واكتر وبيروق عليهم كلهم. وبنشوف روني واقف هنا هو وليشا بتيجي تحضنه، وروني بيطلع فوق على السفينه ويفضل يشاور ليها. وبنشوف صاحبه هو جاي يخبط عليه، ومرة واحدة الظابط بيخبط على كتفه. وبنرجع تاني للمفتش وبيسأله بيقول له طب هي راحت فين؟ بيقول له عملنا حادثة. وبتشوفهم واقفين مع السواق اللي شال روني وهو على سكة القطر وكان بيموت. والمفتش بيقول له انت اللي شال روني صح؟ قال له ايوه. المفتش قال حد كان معاه في العربية؟ قال له لا. وبيروح للكاميرات وبيرجعوها وبرضه بيلاقي اللي هو كان راكب العربية لوحده فعلا. وبنشوفهم واقفين هنا وبيشربوا شاي، ومرة واحدة روني بيشوف كاترين اخت ايشا وبيطلع يجري ورا العربية بتاعتها، وبنلاقي ان وصل لها واقف معاها وماسك فيها وبيقول لها انت كاترين اخت اليشا؟ بتقول له لا. ويفضلوا يزعقوا مع بعض وتقول له انت جاي تبلع عليها وتقول له انا كاترين انا مش كاترين. ويفضلوا يزعقوا حبه، وفي الاخر المفتش بيجي عشان يمسكه بنلاقي مره واحده اللي روني كان هيضربه. وبنرجع تاني وبيشوفه هو قاعد في السجن وجيته بيفضل يتحايل على المفتش انه يخرجه، بس المفتش بيقول له لا. واول ما اوليفيا بتيجي معاه المحامي وبيخرجه وبيروح على بيتها وبتهتم بيه. ومره واحده كانت عاوزه تدوقه الزبيب عزيز، بس بالله بيقول يا اليشا بتزعل وبتروح على الحمام. واول ما بيفوق بتجيب له زيت خمره والدواء، بتقول له الخمره ولا الدواء؟ بيقول الخمرة. وبيشوف اوليفيا بعدها كرمشت الورقه ورمتها. واول ما بيشوفها بالله طالع يجري وبيفضل يجري. لما بيوصل عند البيت ده هو واقف بيشوف مره واحده الناس دي وهي داخله عليه ويقول اكيد انا بهلوس، وبيفضلوا يضربوا فيه. اول ما بيشوف اللي فيه دم بيقول لا دي مش هلوسه اكيد. ومن هنا بقى بيبدا الاكشن يا عزيزي. وبالله مره واحده نازل تخبيط فيهم مش راحم ولا واحد ولا بيرحم كبير ولا صغير، نازل دعك فيهم. ومش كده وبس، لا والله بياخد 1 و2 و3 مع بعض مش راحم ولا واحد. وبنشوفهم هم وفي حباب يطلعوا يهربوا منه بس هيسيبهم؟ قول ما يا صديق لا والله بنلاقيه مره واحده نازل فيهم بسكاكين في ايده ماشي بسكينه ماشي، اللي انت عاوزه كله يا عزيزي بتلاقيه شغال بيه. هل هو هيرحم حد يا عزيزي؟ لا والله بتلاقي اللي هو خلص على المكان كله. بتلاقي اللي الحبه دول طالعين يحبوا، بتلاقي ماسك المطرقه ونازل فوقهم دعش راحم ولا واحد فيهم. ولا المطرقه جت مره واحده في الحيطه وكسرتها. بيروح يقف هنا ويبص للقمر فوق، مره واحده الحيطه بتقع. بيروح وبيبص بيلاقي ورا الحيطه صوره ويفضل يكسر في الحيطه. ومره واحده بيشوف صورته هو اليشا وما بيكونش مصدق وبيلاقي واحد لسه عايش وفي النفس. بيروح وبيجيبه وبيقول له انت شايف ايه؟ بيقول له انا شايفك وشايف بنت معاك. وبيقول له بقول التوقيع دي كده بيقول روني واليشيا، وما بيكونش مصدق وبيقوم جاي عارف اللي فيه خطة ملعوبة عليه. وبيروح على بيت اخوه جيتو وبيفضل ينادي عليه وبيخش على الاوضه ويفضل ينادي وبيشوف ان في فلوس ومسدس بيرن عليه ومش بيرد. وبيتبع موقع الشريحه بتاعته وبيعرف مكانه وفعلا بيروح هناك وبيفضل ينادي عليه. ومره واحده بالليل اللي هو متعلق في الشجره دي وبيروح يلحقه قبل ما يموت بلحظات. وبنلاقي ان مره واحده في صيادين
بيترمي من كل ناحيه. مره واحده بالله في سكينه نشأت في ظهره، ويقوم جاي خابط السكينه ومنزل اخوه الاول، واخوه بيقول له انا اسف واهرب يا رونو. بالله مره واحده السحب روني طلع يجري وراه. مره واحده بالله اللي في 2 طايرين من قلب الزرع، مش عارف هم طالعين منين، بس ده هيفرق مع روني. يقول معايا يا صديقي، لا والله موتهم على السريع كده. هو ماشي بالله اللي في واحد تحت اللي مره واحده اللي هو جابه من ظهره قام جاي موته. اول ما بيشوف اخوه بيقوم جاي خد بقى وطلع يجري عليه، وبيلاقي مره واحده اللي في واحد بيعزف بيبص له وبيفتكر اللي هو اللي خبط فيه عند الدكتور، وفعلا بيبقى هو. وبالله مره واحده اللي فيه ليزر جه على دماغ جيتو. اول ما بيجي يضرب بالله اللي رينو خد الطلقه مكانه. بس اللي بيعزف بالله اللي في حاجه مره واحده طلعت من قلب القطار بتاعه، وفعلا بيكون دي ابره مسممه وبتيجي في رقبه اخوه. قبل ما اخوه بيموت بيفضل يعتذر منه وبيقول له انا اسف. بيشوف ان الشرطه موجوده شايف جثه جيتو، وظاهر بيطلع تليفون جيتو بيسمع اخر ريكورد من اخوه اللي بيكون باعت له انت لا تقول الحقيقه يا جيتو ولا هموتك يعني هموتك. وبفتي بيروح لاوليفيا في المكان شغلها وبيقول لها فين روني؟ بتقول له معرفش، بيديها فلوس. بتقول له كان بيجي يشوفني وبيمشي. مفتش بيقول لها ساعتها رن عليه الوقت، وفعلا بترن عليه، واول ما رينو بيرد بتقوم جايه له ارموا الموبايل والشريحه بسرعه يا رينو. بنشوف روني واقف على الحافة دي، وبنرجع بالزمن لفترة من الوقت عشان نعرف اللي حصل مع إليشا. وبيكون واخدها وماشيين في الطريق وبيسألها بيقول لها أنت بخير؟ تقول له أيوه. بيقول لها متأكدة اللي أنت بخير؟ بتقول له أنا عاوز أقول لك على حاجة عن أختي. وقبل ما تتكلم بالله اللي التريلا داخلة فيهم وقلباهم، وبنشوفهم مع سكة القطر، وبيفضل روني يقول لها خليكي معايا يا إليشا. بس بالله اللي هي غمضت عينيها وبيكون أغمى عليها وروني استسلم للموت خلاص. بنتقل بينا المشهد لكاترين وهي داخلة المعبد تقول للكاهن إيه اللي فيه عشان تطلبني؟ مش احنا قلنا اللي احنا خلاص ما عندناش هنطلب تاني في اي شغل؟ والكام مره بيشوف روني وبيسيبها وبيطلع يجري، وروني بيروح لكاترين وبيقول لها انت عملت كل ده ليه وكذبت عليا؟ وبنشوف كاترين وهي بتحكي له وبنعرف اللي حصل معاها، وبيكون بالو راح لها وهددها. وساعتها بنشوف اللي هو فرقع العربيه قدامها، والعيال الصغيره كلها كان مرفوع عليهم سلاح، ولا انت لو عملت اي حاجه هموتك وهموت العيال الصغيره قبلهم. وبنشوف وهي رايحه لاختها وبتقول لها ما عادش ليكي دعوه باللي اسمه روني ده خالص. وبنرجع للحاضر وبنشوف ان بالو حاضر في المكان، وبالليل اللي هو بيعزف على آلة العزف بتاعته، ومرة واحدة بيطلع منها سهم بس هتموت كاترين. قول معايا صديقي، لا والله. بالله اللي مرة واحدة روني مسك السهم وروني بتقوم جايه ممسوكة وبتشد بس هتموت. قول معايا صديقي. بالله اللي روني طالع يجري وراها ويقطع الحبل في آخر لحظة. ويبدأ الأكشن من هنا بقى. وبالله اللي الرجالة مرة واحدة اتلمت على روني. بالله نازل تخبيط مش راحم أي حد، كل ما يجي يبعد يروح عشان يجيب بالو. بالله اللي مرة واحدة بيخشوا على كاترين تاني ويتكتروا عليها، بس مش هتحصل فيها أي حاجة. وبالو حالف بالله ما يسيبها، والكذب الهندي شغال ومش راضي يرحم اي حد ونازل تخبيط فيهم. واول ما بيخلص عليهم بيروح على بالو، بس اهم حاجه ما بيعرفش يعمل اي حاجه، وبالو اكنه بيلعب معاه. بس قبل ما يضربه بالرجل بيكون اللي هو واقع التليفون منه. وبالله اللي هو على اتصال باوليفيا وبوقتها، وبتشوف اللي روني راح لها بيقول لها انت عندك اسمين وهويتين، هتعامليني بأني هويه المره دي؟ واوليفيا بتقوم تعتذر منه بتقول له انا حبيتك فعلا. بس مره واحده بالله اللي هي زقته والطلقه بتيجي في الفازه اللي وراه وبتكسرها، والراجل اللي يعمل كده بيطلع يجري وروني بيجري وراه. واول ما بيوصل على المطبخ بيخش بيكون ماشي عادي في المطبخ وبيشوف اللي الكل بيطبخ عادي. بس مره واحده اوليفيا بتخش وبتنده عليه بتقول له حاسب يا روني، ويبدا الاكشن تاني من هنا يا عزيزي. واللي اللي هو ماسك الكل تخبيط واوليفيا بتخش معاه، ودي مش فارق معاهم اي حاجه، نازلين تخبيط مش راحمين اي حد. واوليفيا بتمسك السكاكين وبتمسك كل حاجه وبتموت، ما بيهماش اي حد. روني حتى مش راحم حد خالص ولكنه بيطلع غضبه كله فيهم، وفعلا ده اللي بيحصل. وماسكهم تخبيط يمين في شمال. واول ما بيخلص عليهم بنشوف اللي اوليفيا لمحت الواد ده، هو كان موجه سلاح على روني وكان خلاص هيموته، قام جه ضارب اوليفيا الطلق كله مكان روني. وبنشوف اللي روني راح جري عليها عشان يشوف ايه اللي حصل لها، بس بتقول له ان اليشا لسه عايشه. وبنشوف اللي هي ماتت وقتها على طول، وبيكون مبسوط جدا يا عزيزي. وبيشوف هو رايح على المقابر وبيفضل يفحر عشان يشوف مين اللي في التابوت، يفضل يفحر. واول ما بيطلع التابوت ويكشفه بيلاقي اللي اصلا المكان كله عباره عن طوب. وبنروح لليشا وهي نايمه على الكنبه دي، ومره واحده بتصحى وبتشوف ان هي متكلبشه وفي نمر قدامها. ومره واحده بتلاقي برضه هو كمان صحى وبيتحرك قدامها وبتخاف، وتشكو بالله قاعد جنبها. وبتفضل اليشا تقول له فين روني، بس هو بيقول نفس الصوت ونفس الملامح ونفس كل حاجه، بس انت خايفه وهي ما كانتش بتخاف. وبنرجع بالزمن عشان نشوف هو بيتكلم عن مين، وبيتكلم عن مايا اللي بتكون شبيهه اليشا 100%. ونشوف وهي بترقص في الحفله ديت، واحد بيروح يلمسها وبسيبه وبتمشي، بس هو بيشدها عليه تاني، وتقوم جايه واخداه وداخله على الاوضه ديت. وكانت رجالته كلها ماشيين وراه عودتهم كلهم، وقام واقف
قدامها بيقول لها ارحميني والنبي، وفعلا بترحمه بس بتقطع دراعه قبل ما تسيبه، وبتروح تشكو وترمي قدامه ايد الواد ويقول لها انت ليه الدنيا مسكتك صح؟ بتقول له ايوه فعلا اللي مسكني. في الاخر بتقول له هتتجوزني امتى يا عم؟ مفيش حد يلمسنا الا انت. بيقول لها خلاص هنتجوز، وبتطلع تفرح وبتقول خلاص انا هتجوز يا جماعه، ويعملوا فرح وبيروحوا لحفل الزفاف، وبيكون داخلين دخلة هيبه، وبيلبسوا اول دبله، واول ما التاني بيجي يلبسها الدبله التانيه بالله اللي في طلقه طيرتها من ايده وجت في الكاهن موتته. ويبدا الاكشن من هنا تاني يا عزيزي. بالله هم ماسكين الاسلحه كلهم ونازلين تخبطوا في بعض ومش راحمين بعض، وبيكونوا الاتنين عاملين ميكس مع بعض مش راحمين اي حد، وبيمسكوا الاول في التاني تخبيط. ومره واحده بالله اللي مايه خلصت على الكل وقامت جا ماسكه السيف وداخل عليهم وهترحم حد. قول معايا انت بقى يا عزيزي، تنزل تخبيط وبتموت في الكل، واللي بياخد خبطه ما بيقومش منها تاني. بالله اللي الواد مره واحده قام جا طالع خابط طلقتين، وهي قامت جا على طول مخلصه عليه، وده خلصت عليه من هنا بالله اللي هي اغمى عليها بيشكو وبتكون ماتت خلاص. وبنشوف بعدها تشكو في قلب الكنيسه دي وقاعد جنب الاله بتاعه بيقول له انت موتت حبيبتي دلوقتي، انا عاوز واحده شبهها لا تجيبها لي هي تاني والا هخرب الدنيا واخليها دم في دم ومفيش حد هرحمه، وكل ده هيبقى بسببك انت. واول ما بيطلع بره بيشوف في اليشيا بيقول ديت اللي الاله بعتها لي، وبيكون هو اللي دبر لهم الحادثه اللي حصلت لهم، وهي كانت هتموت فيها بس هو لحقها قبل على اخر لحظه. وبنرجع لهم تاني في الوقت ده وبيقول لها دي باقي الجواز مني، بيغمى عليها وقتها. تصحى تاني يوم بنلاقيه قاعد جنبها، اول ما بتشوفه تطلع تجري على الباب وبتمسك السكينه وقتها وبتقول له ابعد عني لموتك، وساعتها بيقرب منها وبيدخل السكينه في صدره، بس احنا عارفين ان الهنت كده كده كدابه. وبتقول له وقتها احنا نعمل رهان، لو روني ساني هتجوزك ولو ما سانيش خلاص تنساني انت بقى وانا اروح له. وبالله اللي بعدها تشكو قاعد يضحك بهستيريا، وبنشوف روني هو داخل على مكتب الشرطه، واحد منهم بيروح يقبض عليه، ووقتها مفتش بيقول له ده قنبله نوويه لو مسكتها دلوقتي هتفرقع فينا كلنا. وبيخش عليه وبيقول له اللي ليشا لسه عايشه، وبنروح لتشكو تاني واخوه بيقول له احنا عملنا كل اللي انت قلت لي عليه، وفعلا الواد مش راضي ينسى خالص، هنعمل ايه تاني؟ بس هو برضه عارف اللي ليشا لسه عايشه. هنعمل احنا ايه بقى؟ تشكو بيقول له هنفجر عربيات الشرطه، وبنروح لمركز الشرطه وبالله العربيات اللي قدامي كلها هتتفرقع، بالله الرجاله ماسكين اسلحه نازلين من العربيات ونازلين تخبيط في الشرطه مش راحمين اي حد. ورينو بيقول لهم اقفوا، وبتلاقيه داخل على المفر جوه. هو داخل على المفر وبيقول احنا عاوزين روني، والمفتش بيقول له ما كنت تقول كده من الاول ونديهولك بس عاوزين فلوس. وفعلا ده اللي بيحصل وروني بيروح معاه. وبنشوف تشاكو ورايح لليشا وبيقول لها بص كده على الصور دي، وبتشوف وقتها هو واوليفيا قاعدين مع بعض في نفس الاوضه، وبتكون مش مصدقه بتقول له انا عاوز اشوف الوقت حالا. وفعلا اليشا بتروح له بنلاقيهم حاضنين في بعض، بيفضل تقول ان روني عمره ما هيخونها، وفعلا روني بيقول لها انا خنتك بجد، وبتكون مش مصدقه وبتقول له لا انت ما خنتليش، بيقول لها لا انا خنتك بجد، وبتسيبه وبتشتمه وبتروح لبالو بتقول له قول لاخوك شاكو دلوقتي حالا لازم نجهز الفرح وهنتجوز. وبالله بالو بيروح لروني وبيقول له شاطر عملت اللي انا قلت لك عليه بالتفصيل الممل. ويقوم قال للرجاله اعملوا معاه الصح يا رجاله، وبالله الحقيقه دي مره واحده نزل على دماغه. وبيصحى وبيشوف اللومه وكلبشون هنا، وبيشغل مره واحده الكهرباء وبيديله فولد عالي وكان هيموت بس بيفول لنفسه مره واحده، وبتلاقي قطع الجنزير ونازل فوم تخبيطه مش رحم اي حد بالجنزير، وتلاقي نازل بايده ماشي برجله ماشي باي حاجه ماشي يا صديقي، ونزل فوم تخبيط كلهم ومرحمش اي حد. وبنشوف مره واحده الاثنين دول طلعوا يجروا وبياخد الهدوم وبيطلع يجري وراهم. بيلاقي اللي هو طلع في المكان ده اول ما بيجي يمشي بيلاقي الاربعه مره واحده طلعوا له من تحت الارض، بس ده هيفرق معاه. بنلاقي اللي هم ربطوه بيحاولوا اللي هم يموتوه بس ما بيعرفوش، وبيهرب منهم وبينزل فيهم تخبيط بيخلص عليهم فعلا كلهم، والاتنين جايين مع بعض وبيخش عليهم هم كمان، بس ده يفرق معاه. بنلاقي اللي هو مسكهم هم كمان وعامل معاهم الصح، فبالو بيخش عليه، وبالو الاول كان مسيطر عليه بكل ناحيه ومش ناهض روني يعمل معاه اي حاجه، بس ده هيفرق معاه هنشوف الوقت يا صديقي. ومره واحده افتكر ان اخوه مات بسببه، وبيكون هيجان عليهم بيرحموش، بنلاقيه عوره في كل ناحيه من جسمه ومش رحمه حرفيا. وبنلاقي في الاخر بيفتكر ازاي اخوه مات وبيقوم جاي معلقه شنقه وموته زي ما اخوه مات بالظبط، موته مشنوق. وبنشوف هو بيرفعه بيكون خلاص تشاكو كان هيتجوز ليشا، بس بيخش في الوقت المناسب وبيوقفه. بتلاقي مره واحده اللي فيه جيش كامل ازهق قدام روني، يقوم جاي يفضل يجري عليهم وبيخشوا في نصهم. وبنلاقي اللي الكذب الهند هيشتغل بقى يا صديقي بجواروته، والكذب الهند هنخش عليه مع بعض. بنلاقي اللي كله ماسكه وقام جاي مره واحده ناطرهم كلهم لفوق ويفضل بيزق فيهم كلهم برضه بيوقع كل الناس. وبنشوف هما بيطلعوا البلطه من جنبهم بينزل تخبيط فيهم، واللي بياخد بوكس ما بيقومش تاني بايده ماشي بالبلطه ماشي ومش راحم اي حد خالص. بنلاقي ماسك البلطه ديت قام جاي حادفها مره واحده على وش ليشا، بس تشاكو بيقوم جاي ماسكها على اخر لحظه، وبالله اللي هو حادف الكرسي ده عليه وتشاكو صده فعلا. وبالله اللي الرجاله ماسكه ونزلت فيه تخبيط، وبالله مره واحده الواحد راح له بيقول له اللي روني موت بال اخوه، بيكون رينو مبسوط بيقول له دق طعم اللي انا دقته وكنت عايشه فيه لما انت موت اخويا. وبالله الجنود مسكوه تاني وقعدوا يضربوا
بيضربوا فيه وقاموا جايين حاطين البلطه في قلب ستره، وبنشوف الشاكو وهو متعصب وبيخلع الحاجه اللي كانت عليه وبينزل عليه تخبيط، ويكون روني مش ناقص اصلا يعمل معاه اي حاجه، وبيكسر ايده وبيفضل يضرب فيه. ومره واحده بالليل اللي هو دخ اصلا ما عادش ناهض، وبيقوم جاي تشاكو ماسكه وخانقه وقام جاي حطه في الارض، ولسه بتمسك السلاح وبتروح عشان تخلص عليه، بس بتروح له تقوم جاي له قوم احنا ما اتفقناش على كده، وبيكونوا هما الاتنين اتفقوا اصلا عشان خاطر تروح وتعمل اللي هم عاوزينه عشان ياخدها ويمشي. وفعلا بيكون قام وبيخلع هدومه وبيورينا عضلاته، بيكون هما الاتنين بنفس التعادل ومحدش نهض على التاني. بس مره واحده روني بيفوق عليه وبيروق عليه من كل ناحيه ويفضل يضرب فيه، ومره واحده بيخبطه في قلب الحته دي، وبنشوف اللي هو قام تاني وقعد يضرب فيه تاني ومش رحمه، بس بيكون شاكو عنيف حبه وبيجي يضربه ما بينهضش عليه. وبنلاقي مره واحده اللي روني قام جاي نازل في تخبيط تاني وقام جاي حاطه في نفس المكان، وبتلاقي اللي تشاكو قام ورفع عليه السلاح وكان خلاص هيموته، بس مره واحده سانو قام جاي نازل عليه ومخلص عليه. بنشوف رينو وإليشيا هم مبسوطين جدا وقاعدين يرقصوا مع بعض. لحد هنا وحكايتنا خلصت، بس الاكشن عند ابراهيم لسه ما خلص. لو الفيلم عجبك والملخص كان على مزاجك ما تنساش اللايك المتين والاشتراك في القناه عشان يوصلك كل جديد، وقول لي في التعليقات تحب اعمل لك الملخص جاي يكون عن ايه. نتقابل يوم الاربعاء الجاي في سهرة اكشن جديده. كان معاكم ابراهيم من قناه فيلموري، سلام.